عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ليس الحملة المعطر حضرات الحكم، أساتذة المدينة والإخوة في الدين، أريد أن أروي أمامكم كلمات حول موضوع الدنيا ظل زائل. عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في السر والنجوى، ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وتأملوا أعمالكم وتذكروا مصيركم، وانظروا في أعمالكم، فإنكم لم تخلقوا عبثا ولم تدركوا صدى. واعلموا أن الجزاء من جنس العمل، وأن اليوم عمل ولا حساب غدا حساب ولا عمل. تفكروا في الدنيا وسرعة زوالها، كل عين فيها يموت، وكل طبيب يبرأ، وكل جديد يبلى، وكل عام يخاف. قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال في موضع آخر: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، وقال في حديث صحيح عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جماعة بعوضة ما سقى كافر منها شربة ماء. رواه الترمذي. عباد الله، إن أمور الدنيا لا ينصرف إلى ما خلق الله فيها من المنافع والمآكل والمشارب والأموال، وإنما ينصرف الظن والوعيد إلى تصرفات بني آدم فيها. فمن ادخر بها وأعجب بها وشغلته عن طاعة الله وأنصته الآخرة، فهذا هو المفهوم المعاصر. فعاد بن عاد لما خوفهم نبي الله عليه الصلاة والسلام من عقوبة الله، فعما آتوا يستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا: من أشد منا قوة، أفلم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. أيها المسلمون، كثير من الناس اليوم شغلتهم الدنيا عن الآخرة، فمنهم من اشترى بشيء الأموال وتنميتها وبيع ما أنزل الله عليه من الصلوات والعبادات، ومنهم من اشترى بالتمتع بها وإعطائه نفسه ما تشتهي من بلاغها وشهواتها، غدر بها ونسي الآخرة، وصار يكره ذكرها ويستقبل الحديث عنها. وهؤلاء يعتمدون التسجيل في الدنيا والترغيب في الآخرة. عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، واستعدوا للقاء الله. اللهم اجعلنا من السابقين إلى الخيرات والحاملين